السلام عليكم يا شباب، يا رب تكونوا بخير. معاكم محمد ربيع. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن ثالث حلقه في حلقات اخبار فيفا 20، وباذن الله النهارده هنتكلم عن الكارير مود والبرو كلابز. هنبدا الكلام عن البرو كلابز. بدات الاخبار عن التخصيصات الجديده وقدموا نظام تكوين شخصيه جديد تماما ومغاير لاي نسخ فيفا سابقه. هيديك امكانيه دلوقتي تغير ادق التفاصيل في شكل وشوش اللاعبين ودرجه لون البشره وشكل تفاصيل الوش، ده غير الاحتفالات الجديده وشكل جلافزات الحارس واسمك في التعليق. بس التحديثات طبعا ما وقفتش عند المظهر بس، كمان اضافوا مراكز جديده بناء على طلب الجمهور، والمراكز الجديده ديت هتأثر على تطور اللاعب بتاعك. مش بس كده، اختيارك لخصائص اللاعب من وزن وطول هيأثر جدا على أدائه وحركاته وتطور سماته داخل اللعب. قوة التحمل دلوقتي ليها تأثير كبير، يعني دلوقتي في ريسك لو زودت السرعة وقدرة التحمل. أي لاعب تبدأ بيه البرو كلابز هيكون الريت بتاعه 80، والتطور هيكون من خلال اللعب والاشتراك في الدوريات والكؤوس والبطولات. من أهم الحاجات اللي هتديك خيارات كتير في اللعب إن هم أضافوا 30 سمة جديدة تقدر تخصصها للاعب بتاعك، ودي حاجة كويسة جدا للعبة عامة مش البرو كلابز بس. مزايا كتير جدا وسمات بس هتكون اعلى واكتر فعاليه وهتكلفك نقاط مهاره اكتر. تجديد كبير في اذاعه الماتشات، واضافوا مشاهد جديده في الاعادات وانيميشن لقطات اعاده العرض، علامات مائيه على الشاشه، بانرات جديده للنادي وشعارات جديده لانديه البرو كلابز. البانرات هتتاثر بلون تيشيرت الفريق الاساسي والاحتياطي وهيظهروا الاثنين خلال الماتشات. طريقه عرض جديده لواجهه الماتش والشاشات بين الشوطين والدخلات وتجربه ماتشات افضل. بالاضافه لده كله هيبقى في البرو كلابز طريقه اذاعه مميزه للماتشات الوديه مختلفه عن كل ماتشات الكاس والدوري. من الحاجات الظريفه اللي اتضافت برضو انك تقدر تحتفل مع زملاء الفريق كلهم لما تسجل هدف من غير ما الكاميرا تعمل عليك زوم. ونخش في الحاجات المهمه فعلا اللي هتكون ممتعه ومهمه في اللعب. اضافه اطوار لعب جديده، واولهم القواعد الخاصه اللي شفناها في فيفا 19 في الكيك اوف، وهي هيكون في بطوله الكاس الاسبوعيه بقواعد مختلفه. فمثلا الاسبوع الاول ممكن يكون فيه تسديد من بعيد، الاسبوع الثاني كرات هوائيه وهكذا. ثاني حاجه طور التدريب، واللي بيسمح لك تتدرب لوحدك او مع فريقك ضد فريق من اللعبه والذكاء الاصطناعي اللي بتتحكم في صعوبته، وتقدر تختار الطريقه اللي هيلعب بيها ضدك من ضغط عالي او تمركز كويس. كمان تقدر تختار مستوى اللعيبه اللي ضدك من 80 لحد 99، وطبعا استماع لطلبات الجمهور. في اخطاء كتير اتصلحت جوه اللعبه، منها قدره التحمل اللي كانت بتضيع بسرعه من عند اللعيبه اللي مختار مركز اني اللي هو بيتحكم في اي مركز مش اختار مركز تحديدا. في حائط الركلات الحره هيقف دلوقتي اطول ناس الفريق، لو حارس المرمى هو الكابتن مش هيأثر على ثبات اللعبه لما الفريق يكون في وضع تنفيذ ركله حره. وتقدر دلوقتي تتفرج على احتفاليه الفوز باللقب كامله من غير ما يحصل سكيب. واخيرا 25 طريقه تخصيص جديده لتيشيرت النادي مع اضافه 150 خيار تختار بينهم. وقبل اي مباراه كابتن الفريق في كل جانب هيتمكنوا منهم يشوفوا التيشيرتات الاساسيه والاحتياطيه لكل فريق منهم قبل الماتش عشان ما يحصلش اي توافق الوان ويحصل فيه لخبطه جوه اللعب. وننتقل بقى للكارير مود او مود المهنه اللي اتكلموا عنه كتير، ان هم سمعوا اراء اللاعبين في المجتمع وتعليقاتهم على اللعبه وايه التطويرات اللي هم عايزينها فيها. بس للاسف مفيش اي تطوير او اضافات جديده في الادوار اللي ممكن تلعب بيها، هي لاعب او مدرب برضه، بدايه من امكانيات جديده للتعديل على شكل المدرب او اللاعب بطريقه اكتر شموليه خلال اي وقت في الموسم، وكمان تجديد شكله والملابس، وحتى تقدر تعمل شخصيه مدرب او مدربه. مؤتمرات صحفيه قبل وبعد الماتشات اللامعه في مسيرتك، والصحفيين هيسالوك وتجاوب عليهم، ودول افعالهم هتتغير وهتكون مختلفه مع ظروف الماتش، الاهداف اللي اتسجلت او استقبلتها وقت الموسم او حتى مرحله المسابقه. كل قرار دلوقتي هتاخده هيأثر، وحتى كلامك في المؤتمرات هيكون له تأثير مباشر على الفريق ومعنوياته. تدوير اللاعبين في التشكيله هيأثر على معنوياتهم ومستواهم حتى تقييمهم الاجمالي. محادثاتك مع اللاعبين دلوقتي هيكون ليها دور كبير في حل مشاكلهم، وهيأثر بالسلب او الايجاب على اللاعب، وهتتعامل مع مشاعر اللاعب من فرح او غضب، واللاعبين اللي هيتقدموا لك بطلبات على اساس دورهم في الفريق، وتقدر تتكلم مع اللاعبين مباشره او من خلال وكلاء عمل. معنويات اللاعب هتتاثر بعوامل كتير، منها بعد عن الملعب والراتب المتوقع لحد مستواه في الملعب واداء الفريق ككل، وردودك في المؤتمرات واجاباتك في المحادثات الواحد ضد واحد هتاثر على معنويات اللاعب، وهتفرق جدا على معنويات اللاعب وحتى في ادائه في الماتش وطاقاته اثناء تطوره. الشركه اعلنت عن كل التراخيص اللي في اللعبه باضافه 5 دوريات الكبرى من ضمن 30 دوري رسمي واكثر من 700 فريق و90 استاد. بس للاسف زي ما كلنا عارفين خسروا احد اهم حقوق الانديه وهو يوفنتوس. هيكون دلوقتي في سيم خاص بكل دوري خلال الكارير وحتى دوري الابطال عشان الناس مش تزهق لو غيرت النادي. واللي هيكون مؤثر جدا في تطور اللاعبين هو ادائهم في الملعب، وكل ما لعب اكتر وقدم مستويات احسن كل ما علي مستواه. لو اللاعب شاب سجل اهداف كتيره وقدم مستويات عاليه هيتطور بشكل اسرع الموسم اللي بعده. لو لاعب قرب من الاعتزال وسنه كبر وثابت على مستواه او بيقدم حاجه لافته للنظر، مستواه مش هيقل بل بالعكس ممكن يتطور مستواه ويعلى في الريت. طاقات اللاعبين هتنخفض بشكل ملحوظ لو بيأدي بطريقه وحشه على مدار الموسم الماضي.
بيئه جديده في المفاوضات واماكن جديده هتقابل فيها اللاعبين، صاله او في اسطح الابنيه او مطعم. نافذه الاخبار دلوقتي هتعرض بعض اللقطات المهمه او الحاسمه في الماتشات المهمه، زي مثلا جول في الدقيقه 90 او حاجه مميزه حصلت او هدف مميز سجله. دلوقتي التشكيله هتتعرض لك بشكل اسهل عشان تعمل مقارنات بين اللاعبين، وتقدر تضيف لاعب مباشره لقائمه المفضلات عندك عشان تتعامل معاه بشكل اسرع واسهل. لاعبين في مراكز الدفاع دلوقتي قيمتهم هتزيد في السوق زي ما احنا شايفين. في الحقيقه فعلا كل لاعبي الدفاع قيمتهم زادت وبقوا غاليين جدا، وزياده ملحوظه في توزيع الرواتب وتحسين اختيارات الذكاء الاصطناعي للخطط لما تلعب ضده. وخلال المواسم الطويله هيعملوا صفقات احسن، واضافه التبديل الرابع في كل البطولات في الوقت الاضافي. وبكده يكون كلامنا انتهى عن البرو كلابز والكارير مود. لو عجبك الفيديو دوت اتفرج على الفيديوهين اللي فاتوا، كنا بنتكلم عن الجيم بلاي والفولتا فوتبول، وباذن الله الحلقه الجايه نتكلم عن اكبر تعديلات واكتر حاجات ظهرت في اللعبه، وهي تعديلات الالتيميت تيم. اشوفكم بخير، سلام.